السلام عليكم بنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ اش اخباركم؟ كنتمنى من الله تكونوا بخير وعلى خير في احسن حال ان شاء الله. اليوم البنات جبت واحد شوية ديال الحوت بغيت نشويه، قلت نشاركو معاكم. انا راه صيفط بنتي جابت لي نص كيلو، نتوما ما كيبغيوش كناكلو غير انا كنشلو هنايا بشوية ديال الماء، ضروري على ديك القشرة تتحيد، وكان فيه شي حاجة كتحيد من الفوق. صافي هنايا راه درت ليه، ندير ليه الملحة، غندير ليه مزيان الملحة حيت هذيك القشرة فوقاني كتحيد ملي كيتشوى. واخا تكون الملحة كثيرة البنات ما تخافوش منها، حيت ما كضر ما والو، ما كتقيسوش هو من الداخل، تكوني من الفوق. صافي كنحركو مزيان بحال هكا، ندخل معاه الملحة تتغبر مزيان بالملحه، وكنحطوها هكا في اللاطه كتكون مغلفه بالكاغيط. صافي كنقادو بحال هكا وحده حدا وحيده. كاين اللي كيدير معاه شوية الخضرة، ولكن هذا بحال هكا بالراس ديالو مصالون، ما كيعجبنيش انا ندير معاه حتى شي حاجة. صايبت معاه شليضه وشوية العدس وهكا، اللي ما بغاش الحوت كياكل شلاضه وحده. صافي البنات هنايا استفتو مزيان ورش عليه شوية الملحة من الفوق باش كتقصاح ديك الملحة مع الفران، كتقصاح كتولي قشرة وحده. نرش عليه الملحة وندخلو الفران. راني سخنته من قبل déjà شعلته، وعاد بديت كنقاد. صافي البنات ندخلها الفران ونتلاقاو من بعد. هنا راه شعلت عليه الفران من التحت، باقي ما طابش من الفوق. هنا عاد كملت ليه الطيبة وحطيته في التغسيل. الصراحة البنات كيجي زوين تبارك الله، غزال، هبره بيضة. اكثر هي هاد الغليظ هذا كيجي في الطاوه زوين، كيجي مشوي احسن من الرقيق. الرقيق كيتشرب ما كيجيش زوين. راه زعما بغيت نصور لكم وانا معوجة الكاميرا شاده بيد.